لعلاوي عزازي سراويت مكلخال إثيوبيا حد جنرال من سيتدالو ودب بحر إثيوبيا زلنا يو ولدو خملسو يخبلو تزاريبو ملو حتى أبفل ما يزيناناتنا فورم كنا سمعينام عصعب بيلنا دما مجلسي بيرو ጸጥታ ትግራይ ሰራዊት ትግራይ كنسمعكم ينام عرم سبعة تباهيلو زفلت حيلي DDR يكايدلو بزبل بمنجست إثيوبيا زوص مجلسي ملستو هايبولو كالأخ حدش معبالة بزخونتات الزنتهالو كنسمعكم ينام تግራይ أبناي مجرشا خونتاتنا زلنا ጸጥታውን محبراون كونتاتون أب كبير تقطيعتهم لو خبلو بريزيدنت ግዝያዊ ምሕዳር ትግራይ ጀነራል ታደሰ ወረደ ተዛሪቦም አለው ጌታቸው ረዳ ካብ ትግራይ ካብ ዝወጽእ ድሮ ሓደ ዓመት ኮይነኒ ክብል ኣብ ፌስቡክ ገጹ ዘመሓላለፎ መልእኽቲ ብዙሓት ይቀባበልዎ ኣለው ምዃኑ ጌታቸው ረዳ ኣብ ወንበሩ ውድ ፖለቲካ ስምረት ካብ ትግራይ ካብ ዝወጽእ ድሮ ሓደ ዓመት ኮይነኒ ክብል ዝጸሓፎ መልእኽቲ ኣብ መወዳእታ ብዓወት የራኽበና ክብል ዝዛዘሞ ጽሑፍ እንታይ ትትሕዝቶ ክንመልከቶ ኢና ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኣሜሪካ ማርክ ሩቢዮ ተረጋጋሚ እዋን ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ተዘራሪቦም ኣለው ሎሚኸ እንታይ ተዘራሪቦም መልሲ ሒዝና ኣለና ኣሜሪካዊ ትካል ሓገዝ USAID ኣብ ኢትዮጵያ ብዛዕባ ምዝባዕ ሓገዝ መጠንቀቕታ ኣውፅኡ ኣሎም እዚ ቤት ጽሕፈት እዚ ዋና ተቆጻጻሪኡ ጀነራል ናይቲ ኣሜሪካዊ ትካል ሓገዝ USAID ዘውፅኦ መጠንቀቕታን መተሓሳሰብን እንታይ እዩ ሕዚ ካብ ቻናልና ናባኸም ክነብር ኢና ስፔን ኣብ እስራኤል ዝርከብ ኣምባሳደራ بقوامነት ምዕላይ ኣፍሊጥ ኣላ ዲፕሎማሲያዊ ርክብ ማድሪድ ቴል አቪቭ ናብ ዝኸፈአ ደረጃውን ምብጽሑ ተመልኪትና ኣለና ሰላም ጥዕና ያብልና ኽብራት ሰማዓት ተመልከትና ትራፎረም እዚ ናትራፎረም ድምጽ ኩሉ እዩ ኣነ ሃገር ተኽለ ብርሃኔ እዚ ቪድዮ ላይክ ገርኩም ጀምሩ ሼር ሰብስክራይብ በመግባር ከም ተወትሩ ቤተሰብ ኩኑም ናብ ዝርዝራቶም ክንሓልፍ ኢና ሰናይ ምክትታል من أسي تدالو ودب بحري إثيوبيا زلنا يو ولدو خملسو يو صباح أي سجاجرن كبلو جنرالي مرمك كونن تزاريبهم جي أب عالم زلو زمناونا يوج تكنولوجي أب إدنا أتينا لنا لا لو نتدوبن إثيوبيا نوون كحلو زخ البقصرو بالسلطنو وبزطرنا يو عصوار إثيوبيا وكل حيلي عطري على قبل تزاريبهم اللو سلزي سلا إثيوبيا كخفال زقباء مسوعة مخفال تدالو زبنا بفولي دما من اسي يدالو خبليهم زتزاربو مجلسي بيرو ጸጥታ ትግራይ ሰራዊት ትግራይ ዝብሲ ኣብ ዘይፈልጦ ዓዲ ኸይዱ ማእሰን ጽፉለ ይበለ ክብል ዘውጽኦ መግለጺ ኩናት ካብ ምጅማር ሙድ እውን ቀሊል ይሉ ዝሓሰበ ስርዓት ብልጽግና ባይነ ዕሙተይ ናብ ኩናት ብምእታውን ህዝቢ ብምግፋዕ ብምግሱቃል ክብርን ስምን ሃገርና በላሹ ዘሕፍረት ብዛዕባ ሰላምን ምክዓልን ክዛረብ ምርኣይ ኣዝዩ ዘግርም ኢለሎ እዚ መግለጺ ካብ ትግራይ መቐለ እዛ ብሓገዝ ለኣኽቲ ግብረ ኣከይ ብዝተበረኸት ሕርግቶ ኣብ ከተማን ሳዕርን ቆጽልን ተኺለ ከተማታት ማዕሪገ እትብል ደርፊ ዓሹ ዝኸዘውትር ጸንሐ ጉጅለ حزد ما انت سلام كبل نسراوي تجراي نسقاط الى نبينو DDR جميري لو خبل ناي بهامات قل زرغي حلو تي بحقن سرعات المجزاء نورو زخونه سرعات بلصغنا نحغاوي فرام سممع بريتوريا نغون غديفو نتي اب تجراي زولو چنفر بيت صحفت تحدثو كوميشن ون كيفلطو مسؤول قسبات تردادي كمزين كمتين غيره اندابله يهوتو تليللو قال بقال بيرو ጸጥታ ትግራይ كال زدن صمناورا እዚ ስርዓት ድማም አባላት ሰራዊት ትግራይ ከም ዜጋታት መጠንክራ ክብዎ ዝግባእ ናብተል እኾ ምኽባር ሰላም ከይድካ ዝርከብ ረብሓ ከም መጠበርን መቆብልን ሜላ ገይሩ ክጥቀመሉ ይፍትን ምህላው እዩ እቲ ዝሕፍር ብልጽግና ነዚ ተበግሶ ዝውስድ ኩሉ ምኽንያት ብርቱዕ ድሌት ሰላም ስለዘለን ይኽብል ከሎ ዝብስያ ኣብ ዘይፈልጦ ዓዲ ኸይዱ ማእሰን ጽፍሎ ይበለ ጥራይ እዩ ክበሃል ዝኽእል ክብል መግለጽ ኣውፅሎ ቢሮ ሰላምን ጸጥታን ትግራይን سلالما وخبر الموقس إن سمعتنا قبل عموداتا بزمحلالفو ملأختي زي ملسي بيرو سلام تان تجراين ويون سراوي تجراي زوج مجلسي كمن تايتل عيلم إذا خم ديرون تعلم من قصدي إثيوبيا أرم 7 وايل زفلت عطو حيل حوحات من محياش جميروم زي زبل
بخباب دوب إثيوبيا السودان من قصاص جبر زنبرة بمحبرسب دم أرم 7 وهايل زفلت زنبر أبال حيلي حوحات نابها قروم تماميلي سوميا خبليو قال بقال زينا زون أب استفلالي مع كان زينا تهاجر تمحلالي فوزلهم الزينا خمزي لقتل زوم لعل حامش تميت زخون أبالات قدم أبالات سراويت مكلخال إثيوبيا زنور خوينهم أب كينات تجراي ون حوحات دقفهم استواجو يوم حجن فيدرال منجست زقربو حتو ديموبيلايزيشن تقبلنا ترخيبو له بس مسارة دمام أب جزياوي ما أخل ديموبيلايزيشن أواش 4 سلطة يوصل له إلى له وحلاف كوميشن هاجراو بمحاش أيت تمسجنت لهون بزعب هذا مسرح زي أبزهبو مجلسي أبالات أرم 7 بفقادهم نبحاجرو مملاسهم حدش تسفى سلام فاتيرو خبلوا يوم زينا معكن أديس هابات سبع زلوعة بعر بيرو سلام انتان تقراي دما نزي زينا زي ملسي بزمسل ملكعو يو زبسيا أبزي فلت عد خيدو معسي أنصف الليبلة قبل مجلس زوجم يخون بر زي مجلسي بيرو سلام انتان تقراي بأبا أهلان بهلن راح حلف زين ورن قالوا زرزر قديات ونزبل كتا أكل بزجلس ملكعو تمجلسي بتنكر ملكعو خوت يزقبو نيرو زبل دمار إتو تملكتيو بريزيدنت جزياو من محدار تجراي أب كتباو من محدار وتصطتاو خنتات أب كبيت سقطات يالله لهم بريزيدنت جزياو من محدار تجراي جنرال تادس ورده كتباوي من محدار وتصطتاو خنتات أب كبيت سقطي آتي الله خبل جريس لهم إذ مجلس إذ مبل 137 عمد زخر مسوعة النجوس حاس أي يوحنس أب كتما مقله أب بيت منجستي حاس أي يوحنس أب سخايد له مدرخي توهيو جنرال تادس ورده أب مدرهم تمزابلتي نام مربتهم أبزي تمرسلو لا لو جزءاتنا أبزي ترجاجس اللي خنتها زخري مسوعة النجوس نجست حاس أي يوحنس كنا خبر كلنا كاب أبونا خن مهرز جبا قديات كن وسدي جبا خبلو أمس زاربو أتوم بريزيدنت سجعت كينات كم حزب زفت أرنايزي كونس قبل علينا يفتر لنا يزولو بمبال أتي أب كل الزلو قطباو محبراون تتطاول مبقى عسونيهم زجلسو أزوم تجمعتنا مفتاح كاب كينات وصعي زلو عمارات تحت بمتكام زكس إذا أنت زي تخيلوا ودي كامن برا مرات سلزي كونه تدعي خمسنا حوسان قد خبلو زخاخيرهم زقال نهزب تجراي نزي زقات مزلو بده بمبده زمت زخوني يكون كونه تاتوهم بعتب كدالو خمز اللوه زملاقت كوين لهم ጌታቸው ረዳ ካብ ትግራይ ካብ ዝወፅእ ድሮ ሓደ ዓመት ኮይን ንኽብሉ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ዘመሓላለፈዎ መልእኽቲ ዝርዝር ጉዳይ እንታይ እዩ ካብ ትግራይ ካብ ዝወፅእ ድሮ ሓደ ዓመት ገይረ ንህዝቢ ትግራይ መሰረት ሕላገተይ ምንጭ ዓብዪ ፍልጠተይ ስንቂ ቃልሰ እዩ ዝለዓለም ብኩሉ ነገረይ ኣብ ጎንኻን ምስ ድሌታትካን ተሰሊፈ ኣለኹ ብኩነታት ዝናወፁ ኣቋም የብለይን زدما أبتمرر حسمت زمن تحت موت زنورو فتناتات بملقوم أحيلهم نيوم كرم من تمكرو أبزي نبرن عودو مستوم هزب تقراي أي برسني لهم مسجدل رودك تقراي تسلف إيه حمود كاميرن ون ميعيكو يأيه إلي جمر مال أختي أبوان برود بوليتيكا سمرت أي تاقيتات جورة دام يقتل مسارتو قنات كابزن سلالو اللوخ سابر خاتات تقراي كاب ممكات تسعو وفرتات كساب بريتوريا كاب جزياو من محدار ندحريو بزخالكو قوان تقالسكو كم حدا نصه ود تقراي زي آسن هزب تربحدو زبل ميزان عاتعيتي تقاليسة أبتخيدي ترقاقي ما تقرب اللي حطو كباس ألا انت قدم تاي تحسب نيركا التبليع ملسي كل شعب لعلو خلوز يفوموت زي كونس ربح حزبها أحلف كاته بلا وردت مقبالي نيرام زي أمنتي أبو تقلع زي تنقناقونيام تمالين لو من صباحا أبزل خلو حالي كلهم أمنتين تكبارين بزواج من قدن تبابن عقان مفتسام نبسي تحت إله الله تقرين الفخران مخنيات عير لين نمبر انتهي كم زخفلكو حزبيت أفن أبتال على ويسلت أن تقريت أنا حقول جزون جبرينتنا أبسلامة عودة محدار زرقاقز اللي حدش معرف نمدمدام عاد كلا سعره نوح زمن كيرنا له نام من كرا أرز وصلنا من قستن ود متحزز على كبك عسعره
سعرن تعسعرن زي بلو حسمو كاب لبي فنفينا من إسيك عرف حدقا حسابات كعمر كمتي بزمسل النزك على ننكن كاد تعيره سلزي حلنا يكابون لعلي كم زقويخا محاشا خبلني انت زي كوينو نتقراي زحلق نتقارسل زي سرحقو آي خروك حنن كم زفلت عاب كيد خابتون بخلو محاوري حلنا ينكك على زمدبون زنبرو بسقوتي زي كونس كم أنم زي صبت المت بزا معلت زي قبل على سرعات علين جيجا يتفتسمهم حلوف نفرد حلنا عن تاريخ قديفة كم أصلهم يخلن بر بفتسم زحني لهم سبيب اللين حجن صباحا ون عابك على سلخو عبراب حتقرأ لقو الحريس تفترة خجمجم لجزيون لهم عن تدلو يكون نعنا بموجاد كساخ عوز دلي وحسابه علامات تغيرو أي سرحوان انت سركي حصوت سب مقف عم بشم هزب تقرأ متفنق على يسق أي هزبي منه حقن بتسترفت عقمهم كله يربارب لو بس دلا يميس أمدو صحي تعربهم هلا بعلوم ونفلت أوهلو من سيتقرأ مقابر يعجمنهم كجبرو زخلو وخلو ولا انت جبرو عد بعدا فنفيناتهم سلزله أب كل سعرنا لكي ممنا خيط أفوترح تخرت نقباريبل بعوت الرخبنا زبل ملقتي جيتها شورة دم حبرها ميديا بسفح حز الزاور زلو بزحتون زك أبابل وزلو حبريتايو ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ አሜሪካ ማርክ ሩቢዮ ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ንተደጋጋሚ ግዜ ተዘራሪቦም ኣለው። ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ አሜሪካ በዘውፅኦ መግለፂ ማርክ ሩቢዮ ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ከም ዝተዘራረቡ ኣፍሊጦሎም እቶም ላዕለዋይ ኣመራርሓ ብዛዕባ እቲ ሃገሮም ኣብ ዞባዊ ምርግጋእ ዘለዎ ሓበራዊ መርገፂ ከምኡውን ብዛዕባ ኣብ ምፍናው ግብረ ሽበራ ዘካየድዎ ዝምድና ተማይጦም ኣለው። ኣብቲ በአፈኛ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ አሜሪካ ዝወፀ ሓፂር መግለፂ ከም ዝተጠቐሰም እቶም ክልተ ላዕለዋይ ሓለፍቲ ብተወሳኺ ብዛዕባ ቁጠባዊ ምትሕግጋዝ ከምኡውን ንቀርኒ ኣፍሪቃ ዘላቂ ድሕንነት ኣብ ምስራትዮም ተዛትዮም። ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ አሜሪካ ኣብቲ ሓፂር መግለፂኡ ብዛዕባ እቲ ኣብ መንጎ ማርክ ሩቢዮን አብይ ኣሕመድን ዝተኻየደ ዘተ ዝርዝር ጉዳያት ከይገለፀ ነቲ ዝተላዕሉ ጠቕላላ ጉዳያት ጥራይ ጠቒሶሎም። ብዛዕባ እቲ ምስ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ዝተኻየደ ዘተ ቤት ጽሕፈት ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ አሕመድ ክሳብ ሕጂ ብወግዕ ዘይተገለጸ ነገር የለን። ኣብ መንጎ ላዕለዎት ሓለፍቲ ኢትዮጵያ ኣሜሪካን ዝተኻየደ ዘተ መጋቢት 2018 ዓመተ ምህረት ኣሜሪካ ምስ እስራኤል ብሓባር ኣብ ልዕሊ ኢራን እተካየድ ዘላ ኩናት ካልኣይ ሰሙኑ ንኽሕዝ ሒደት መዓልቲ ኣብ ዝተረፈሉ እዋን እዩ። ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ምስ ቀዳማይ ሚኒስትር አብይ ብዝተፈላለዩ እዋናት ዝተኻየዱ ኮይኖም ኣብዚ ዓመት እዚ ንኻልኣይ ግዜ ዝተኻየደ ዘተ እውን እዩ። ኣብዚ ዓመት እዚ ሕዳር 24 2018 ዓመተ ምህረት ብተመሳሳሊ እዚኦም ክልተ ሓለፍቲ ተመሳሳሊ ዘተ ከም ዝገበሩ ተገሊጹ ነይሩ። ኣብቲ ዘተ ድማ ብተመሳሳሊ ኣሜሪካን ኢትዮጵያን ንዞባዊ ምርግጋእ ዘለወን ቁርፀኝነትን ሰላም ቀርኒ ኣፍሪቃ ኣብ ምምስራት ዘድሀበ ምዃኑ እውን ተገንዚቡ ነይሩ እዩ። ኣሜሪካዊ ትካል ሓገዝ USAID ኣብ ኢትዮጵያ ብዛዕባ ምዝባዕ ሓገዝ መጠንቀቕታ ኣውፂኡ ኣሎ። ቤት ጽሕፈት ዋና ተቆጻጻሪ ጀነራል ናይቲ ኣሜሪካዊ ትካል ሓገዝ USAID ኣብ ማእኸላይን ሰሜን ምዕራብን ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ብኣሜሪካ ዝድገፉ ተረከብቲ ሰብኣዊ ሓገዝ ዝተሰነደ ግብረ ምዝባዕ ከም ዘሎ ጠንቂቑ ኣሎ። እዚ ተግባር ድማ ኣብ እዋን ምዝገባ ሰብኣዊ ሓገዝ ተቓላዕቲ ዝኾኑ ክፍሊ ሕብረተሰብ ብክፍሊት ኮሚሽን ወይ እውን ረብሓ ከም ዝሕተቱ ዝገልጽ ክስታት እውን በፂሕና ኣሎ ኢሉ ኣሎ። እቲ ተቆጻጻሪ ትካል የካቲት 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ዘውፅኦ መጠንቀቕታ እቲ ተግባር ናይ ከባብታት ስልጣን ብምጥቃም USAID ብኻልኦት ትካላት መንግስቲ ኣሜሪካ ዝድገፉ ሰብኣዊ ሓገዛትን ምርካብ ዝመፁ ተረከብቲ ክፍሊት ንኽፍጽሙ ምግዳድ ከም ዝሓትት እውን ይገሊጹ። መራሕቲ ሕብረተሰብ ስልጣኖም ብምጥቃም ካብ ተረከብቲ ገንዘብ ከም ዝቕበሉ ብዙሓት ጸብጻባት ናብ ቤት ጽሕፈተይ በፂሖም ንኦም ዝበለ ዝጸብጻብ ኣብ ገለ ኩነታት እቲ ክፍልታት ንፖለቲካ ወይ ንበዓላት ዝኸውን ፈንድ ተባሂሉ ብሓሶት ከም ዝቐርቡ እውን የመላኺቱ። እቲ ተቆጻጻሪ ትካል ሲዕቡ ድማ መስፈርቲ ዝመልኡ ተረከብቲ ኣብ እዋን ምርመራ ካብ ዝርዝር ሓገዝ ከም ዘምጽኡ ዝግበረሉ ኩነታት ከም ዘሎን ካልኦት ሰባት ድማ ኣብ ዝርዝር ተረከብቲ ሓገዝን ምእታው ጉቦ ወይ ክፍሊት ኮሚሽን ከም ዝሕተቱ ፈሊጥ ኣለኹ ኢሉ ኣሎ። ነዚ ሲዕቡ እምበኣርዩ ተሪር መጠንቀቕታ ስሚዑ ዘሎ እዚ ቤት ጽሕፈት ዋና ተቆጻጻሪ ጀነራል OIG
زناي قرب أول متنقطان لجستي نسرح عجايشن نهزبن بزعب عبسب أو سرحت زلوا مسنا مزبع حدقة أفلت أنا ما هبتقال تركبت دم خاب بزبزان من كل خال صنع قطع كم زجبرن مزخ خارج علم مخانون عبز زينا ريبورت زي تهجليس ألهم أموداتا سبين أب إسرائيل زركب أمباسادرا بقوامي مقلايا فليت ألا دبلوماساو ركب مادريد تيل أفيف نبز خفق درجة ما بزحو سكمت كعتي إيران قبل على أمريكا إسرائيل زتل على دبلوماساوي مفحفح ناقد دمس كده سبين أب إسرائيل زركب أمباسادرا بقوامي نت مقلايا لو مفليت ألا مصر قدات وصع سبين أوزوز أمجلسي الهاجر مس إسرائيل زنبرا دبلوماساو وكلنا ناب زتحت درجان مراد كم استجدد فليت ألهم تقدم مخناتنا يزو سانزي سبين نت أمريكا إسرائيل قبل على إيران زجمروا وتهدروا متقعتي بتري مقوامة مخانيو قدما ميستر سبين بيدرو سانشيز من قصتهم دقف آيهبن زبل قلوس مرقز خمز اللوة بمقلاس سراويت أمريكا بسبين زركبوا وتهدراوي كامبتات المتقعتي إيران كيت كم إقدا خمز تقبر اللون عفليت ألهم زوسان مدريد أب واشنطن تيل أفيف عبي حرك أنفت يرولهم بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب سبين حبراوي دحنت أب حدا قاعتياتو مبال أب نقدع عود إقدا خمز قبروا الله زيزاربون كلو من قس إسرائيل دما سقومت سبين تاريخا وقيقا خبل كوني نولهم مباركز كورات سمعتي تملكتي چانال نلو مزحزنا يوم واناوي زرزر زيناتاتنا زم سمعكم ومسنيرهم كتسالي بخالي حديثينا دهساس حبريتاتنا التانخنا من لسينا كساب شابو سلام